السلام عليكم الشيخ، الطلبة تاعنا يعدلوا لنا المؤسسة، نوليو نقراو قد قد وينحيو la grève. عندنا 3 سمانات ما قريناش والامتحانات قربوا، تسمى لا دروس لا والو. هما نهار عودة إلى الدراسة، عندنا سمانة ما قريناش، باغيين يحاوزوا المديرة، المديرة ما بغاتش تخرج. هذه كاع مش عقلية والله. عندنا 3 سمانات ما قريناش، والمشكل هذا parce que الاساتذة حبوا يلبيو لهم الطلبات تاعهم والمديره ما بغاتش تلبي لهم الطلبات. حنا تروح المديرة ونرجعوا نقراو، مستقبلنا وراح، وحنا السنة ال BEM او ما بغيناش المديرة اي سمانه وحنا في la grève، كلش تاعنا راح. الشيخ، بغينا المديرة تروح وكلش تاعنا يتعدل نوليو نقراو.